السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف نتوما اخوتي؟ لاباس بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيدة يا ربي. مرحبا بكم معايا في نهار جديد، فيديو جديد. تحية للمتتبعين ديالي الوفيين، تحية لكم كبيرة داخل الوطن خارج الوطن، تحية للمتتبعين ديالي الوفيين اللي تفرجوا فيا، شكرا جزيلا، واللي باقي كيتابعني شكرا شكرا بزاف. كنقول لكم المتتبعين ديالي العزاز، موح عليكم، كنحماق عليكم. شكرا على الكومونتيرات، شكرا بزاف على الكومونتيرات المزيونين اللي قلتوا لي ربيعة استمر ربيعة وكون قوية ربيعة واستمر في اليوتيوب ديالك. وشكون خلاك؟ حنا باقي كنهضروا، شكون غيخلينا؟ كيخرجوا لنا العاهرات، كيخرجوا لنا وكيهضروا وكيعايرونا في الشرف ديالنا، وكيعايرونا خوتي، وهما ديك الاوصاف اللي كيعايروا واحد اخر هما فيهم هما باش ما كيوصفوا الناس، حيت فيهم الاوصاف ديالهم هما ليلهم. المهم جينا خوتي، تحية لعلي وتحية لوصال. حنا موضوعنا خوتي كنهضروا على علي ووصال، الملف ديالنا هو علي ووصال. حنا ما كنا كنزبلوا في الاعراض، ما عمرنا ضربنا في الاعراض، انا عمري خرجت وضربت في الاعراض، ما عمري زبلت، ما كنتش كنوان نتعاير ولا والو. ولا بالحق اخوتي فتشت عليا هاد السيدة هادي، فتشت عليا. اليوم غنعمل هاد كنت غنعمل واحد الفيديو يا اخر، خرجت اخوتي غادي نجاوب هاد الحشرة، غنجاوب هاد باسوره، غنجاوب الشيخه بنت الشيخه، غنجاوب المتتبعين ديالي. المهم كنتمنى لكم تكونوا بخير، ولا عجبكم هذا الفيديو بارطاجيوه لي مع الاحباب والاصدقاء. المهم انا ما عمري في حياتي كنت كنوع نخرج لهذا اليوتيوب، نخرج في اليوتيوب ونتعاير، ولا بالحق حكمت عليا الظروف. حيت علاش خصني نرد على هاد العاهره؟ لان هاد العاهره طغات بزاف وفاتت الحدود ديالها، قال لها عقله حتى واحد ما كلشي كيخاف منها، بحال كتحسب راسها كولومبو هي. انتينا لاله مولاتي يا الشيخه، يا مولات البنت ديالي العاهره، لا شيء من المستوى ديالي انا بزاف عليك، وما يشبهلكش في الوسخ ديال الرجلين ديالي، تبوس القاع الرجلين ديالي ما تشبهليش. حيت علاش؟ غالية عليك وشرفي الغالي عليك وقيمتي غالية عليك وراجلي بعيد عليك وراجلي بزاف عليك. انتينا فاش هضرتي معايا بقات فيك ديك الهضرة كاوياك، حيت علاش ما عطاكش الوقت ما هضرش معاك. انتينا مولفه ديك كتنقز هنا وتعاود هنا وهنايا، بحال ديك كونغو، ديك كونغو اللي كيدخل وليدو هنا في الكرش ديالو، فيما بان لك شي راجل كتلقطو، فيما بان لك شي راجل خصك تلقطو، حيت هو ما كبرلكش الشان، ما كبرش يماك البعرة. بقات فيك الهضرة باي طريقه باغية تهرب من الراجل ديالك. شنو قلتي لي؟ قلتي لي انا بغيت نحرق، انا بغيت نحرق. قلت لك انايا شنو قلت لك؟ انا هضرتي معايا في التليفون، قلت لك انايا مرحبا بك، اجي انت والراجل ديالك، حرقوا انت والراجل ديالك. جيتي قلتي لي انا ما نحرقش، انا بالراجل غنجيب غير بنتي ونجي، خلي الراسه ديال يماه في المغرب. انت اصلا هذاك ما معمرلكش عينك، اصلا ما معمرلكش عينك، كندرقاه به يا العاهره، هذاك ما معمراش به عينك. انا ما نعايرك لا في بنتك، ما نعايرك لا في حتى حاجة، حيت هذاك واحد الانسان كنعيط له انا موكلي، عندك واحد موكلي وواحد جابيرو كتلعب فيه فوقاش ما بغيتي، تطلق له فوقاش ما بغيتي. وحق انتينا عندك المجاج ديالك فوق، كتمشي حتى عند بشرى، تحية بشرى، بشرى مسكينه كتهبطك في 1 الليل، في 3 الليل كتهبطك صن الدار ديالها. في الاخير الخير ديال سير مولفه كتضرب الاعراض، مولفه كتضرب كتنكر الخير، يا نكرات الخير يا العاهره. انتينا بزاف عليك ريافه وبزاف عليك باش تكون انتينا ريفيه، انتينا شيخه وصافي، انتينا شيخه كتضرب الدربوكه وكتضرب الطبل في العراسات في الريف. كنتي في الريف شيخه وبغيتي تدبر على راسك في الريكون، وهبطتي للديوانه تدبر على راسك تبيع القراعيد الشراب. انتينا المستوى ديالك ديال القراعيد الشراب، عندك يقول لك عقلك ما جيبناش الخبار ديالك. انا بزاف عليك، انا هذا الراجل هذا الا ديتو على حب ما الراسه ديال يماك، ما الراسه ديال يماك كتسقسيني دائما، كل ساعة كتساق محروقة، كل ساعة كتسقسيني على الحب على الحب على الحب. ديتو على حب، حق عرفتي ديتو على حب، مشيت معاه شهرين وجا ضرب بيا الكاغيط. ماشي بحال كالمدلوله، ماشي بحال طيحتي بخواتك بالشرف د خواتك، طيحتي بالقيمة، حتى واحد ما كيحملك في خواتك، حتى واحد. مراتك جوزتيها عليها كحلة وبيضه، كحلة وزرقه وكحله، كرهتيهم في الحياة ديالك. في الاخير مشيتي جبتي كملتي وجملتي لهم، جبتي لهم تشوف تيفي، فضحتيهم في تشوف تيفي. الحمد لله مرضية الوالدين، الوالد ديالي والوالدة ديالي، والحمد لله ومرضيه الراجل ديالي. راجلي تاج فوق راسي وانا تاج فوق راسو. راجل ديالي كيحماق عليا، ما يقدرش يحكم، ما يقدرش يبغي العاهرات وما كيحملش العاهرات هو، حيت راجلي قاري وواعي. راجلي لاله مولاتي الا ديتو كيقرا في الكليه. راجلي قاري وواعي، راجلي كيقرا في كليه المحنش، راجلي عنده الدكتوراه في الاجازه، اجازه في الدكتوراه. قاري عليك العاهره، قاري عليك وعلى المونيكو اللي عندك. انا بزاف عليك، انا الطبل والغيطه والدقه المراكشيه والجوق ما خليت ما عملت في العرس ديالي. ما طيحتش اللحية خوتي ديما في الحومه مرفوعين راسهم، ما طيحت لا اللحية خواتي لا الوالد ديالي لا يما لا حتى شي واحد في العائلة ديالي، فهمتي؟ طلعت نهار اسبانيا طلعت معززه، ما حارقه في فلوكه، ما جابني شي حراق، ما خلصت فلوس، جيت بالقيمة ديالي والشرف بويليزه ديالي. طلعت في الطيارة بال passeport ديالي بالجنسيه ديالي قولوا معايا اخوتي، بالفيزا ديالي في ال passeport، بالقيمة وشرف عليا. وجيت نعيش في اوروبا، عز الحكا من اوروبا. تحية للجاليه فيما كانوا، في المانيا، في امريكا، في فرنسا، في هولندا، في اسبانيا، في مدريد، في مالاغا، اللي جابوا العز للمغاربة. جابوا العز للمغاربة، ماشي بحال هاد الشياطه دنسا اللي جابت الدل للمغاربة وجابت الدل، طيحت القيمة د الريافه اللي حنا كنعرفوا. الريافه كيجيبوها الرجال، قال لك ما يجيبوها غير الرجال ديالها. بحق انتينا يا العاهره، يا مدلوله، يا اللي مستانسه كتسهر الليالي في الزناقه في الكباريهات وكتشطح لهم في الكباريهات يا الرقاصه. بزاف عليك ربيعة، وبزاف عليك القيمة وشرف. شلل بها فمك باش تعاود تشلل بها فمك ربيعة، كتسمع يا العاهره؟ كنقول لك من هذا المنبر اخر فيديو غنعملو عليك. جباتك، انا ما كنكذبش، انا ما معاشيش نكذب بحالك. جباتك حيت قلت لهم انا ما زبلتش فيك تما في ال live، انا باقي كنهضر، انا ما زبلتش فيك. قلت لهم، قال لي فاش كتشك سمير مربوحه تحية ليلو، قال لي فاش كتشك؟ قلت له كنشك في مولات البندير، فيها شي عيب. دابا عاد غنقول نوصفك بالشيخه. هذاك النهار بغيتش زعما، قلت انا في ال live ما غادي نهضرش بالشيخه، دابا عاد في الفيديو ديالي غنقول لك الشيخه بنت الشيخه. وكنقول لك من هذا المنبر انا ما نصلح لك وما تصلح ليش، لان انا قيمتي غالية عليك وشرفي غالي عليك وقيمتي غالية عليك، والراجل ديالي بعيد عليك وغالي عليك، راجلي بزاف عليك. توصل الراجل ديالي خط احمر، راجل ما عنده يوتيوب ما يتعاطى معاك، زيك غيخرج بحال اونانيتو ديالك تينا جالسة وانت كتعاير مع الرجال. الراجل ديالي زيك بحال سمير مربوحه، والله ما يتعاير. عندك سمير مربوحه، عندك الراجل ديالي والراجل ديال بشرى، والله ما تسمع المعايره ديالهم. بشرى كتحصر في يماك الحامض، بشرى تشوات يماك، بيبان بشرى نسى الحرار. يا العاهره يا العاهره يا البخرارو ديال المحنج د الواد، يا اللي حملتك الحملة وجابتك الخنز. تينا جيتي من الريف، هربتي من الزلزال وجبتي القفه ديال العزف على كتافك بالاحتيله، وجيتي للريكون وعملتي في الريكون ما بغيتي. يا الشيخات يا بنت الشيخات، نتوما مستانسين كتشطحوا في العراسات، نتوما مستانسين الريافه ديال الخنز، يا الريافه بصح، يا الريافه المزورة. ما انا ما انت قلتي انا ماشي ريفيه، انا اخلاق وترابي في تطوان. وكذاب، شكون كذب عليك؟ انا بنت سيدي طرحه، انا ماشي بنت سيدي طرحه. غادي تزيد تهضر غادي نجبد يماك العينين ديالك وغنعطيهم ليماك تاكلو، سمعتيني؟ انا بزاف عليك وبعد مني وبعد لي من طريقي، فهمتي كيفاش؟ بزاف عليك وقيمه وشرف عليك. شنو غتعمل في الجهد ديالك زاك؟ انا كتخوف الناس ديالك بحالك، انا كنخاف ولا؟ انا ما كنخافش، زعما انتينا كولومبو، انتينا عاهره كتعاير في اليوتيوب باش على تجيب ميمي. شي انا ما نتعايرش معاك وما نطيحش المستوى ديالك ونشد الراسه ديال مها اليوتيوب، انا نتهنى. فهمتي كيفاش؟ انا اليوتيوب اللي غيجيب لي الاعراء، اللي يجيب لي الدل ما ندخلش ليلو، انا ما ندخلش. اذا كان راجل فيه الرباح راجلك ما يخليكش تتعاير مع النساء والرجال. راجلك عادي من الرجولة، راجلك بحالو بحال شماته، بحالو بحال شماته، طيفو على شماته، فهمتي؟ الا كتخرج كتعنى لي انا نعملتي فيماك غير تقوم تينا فيما كيدخل. قلت لك الكلب الاخراني بالليل غير نبح ترعد كترعد. انت اصلا ما تنساش قلتي لي انا بدل الدار حيت عرفوني فين ساكنة، فلان عرفني، فلان عرفتني، انا غنبدل الدار. بقوة الخوف في الراسه ديال يماك بدلتي الدار على بشرى، باش زعما بشرى ما غادي تسوق لك شي باش تجي عندك. بقيتي لا غير انت زعما بشرى ما عندهاش الشغل. بشرى كتعمل شغلها وكتعمل مستقبل بناتها. نوض من تما مشي عمل مستقبلك، وانا عاود كنعمل المستقبل ديالي بنتي هنايا. هذا كان الموسخه زيك مسوقه فيك انا يا الموسخه اليوتيوب، يا اللي مسختي اليوتيوب وخسختي العرب كاملين. سينا واحد الانسانة محتاله، واحد الانسانة عاهره. واش انا نهضر نطيح المستوى د العاهرات؟ انا ما كنطيحش المستوى د العاهرات، وانا بزاف عليك. شتي هذاك الشيء الاوصاف اللي وصفتيني فيك انتينا وفي يماك وفي اختك، فيك وفي يماك وفي اختك، يا اللي كتجري كتكمي انتينا والراجل ديالك السباسه، كتخدم تقيل خدامه تراب وكتضرب تجفف يا تجففات بصح، يا اللي عن تحت انا ما نعملكش انتينا تجفف من تحت الرجلين ديالي نصطام عليك، يا تجففات بصح، يا المتوطه يا المطوطه تنسى، كتقيل تخدم عليه وتجي عنده تعمل الدكوكه داتاي وتكميو تضربوا السباسه على الدقم ديالكم، دقمك خلاص بالسبسيه بنت الحرام، يا اللي طيحتي بقيمة الرجال. تفو على المدلوله، عرفتينا غير مدلوله، قلت لك تبقى يماك مدلوله تتموت مدلوله. يلا وانا بزاف عليك، اغلى خيل ركب على يما وشرجو وعملوا الشرج وشرجيهم وركب على الخيل. الا لحقتي يماك ودنك عطا، شتي الا لحقتي يماك ودنك عطا، سي الا لحقتي ودنك عطا، ولا لحقتي الغمره ديال يدك عطا، يا المدلوله د النساء، يا اللي طيحتي بالنساء المغربيات على اجل الفلوس تبيع يماك وباك، على اجل الفلوس بعتي الوالد ديالك وبا ويماك وخاك، يا العاهره، يا اللي جالسة في الكراج، يا اللي راجلك عساس عليك وكتدخل وتخرج. انا لالاتك ولالات البنات ولالات النساء، ديت السياد سيادك وديت التاج راس فرق راسك، ديت الراجل غير كتعمل له ديك ها وكتشوف فيه وكيجيك الخوف منه، يا الراس ديما كيوقف عليك تقول ما عرفتش وقف عليك، تموت تبول تطلقوا من يماك في السروال، والله تطلقوا في السروال. الحمد لله شفتيه ماشي ما شفتيهش. تحية لام مفضل اللي شافت الراجل ديالي، انا ماشي كنكذب، والراجل ديالي ما يطيحش للمستوى ديالك، انا اللي نتقعد لك. انا راجلي بعد منه وصوم راجلي وبعد انا ما جبتلكش الموكل ديالك، الموكل ديالك كاع ما جبتو. المتتبعين ديالي الوفيين، والله ما كنت ناوية نجاوب هاد المدلوله وهاد الحشرة وهاد الشيخه، ولا بالحق ضربت لي على الضبره بزاف. السيمانة اللي جات جبدتني، السيمانة اللي جازت جبدت لي الوالدة ديالي، ديك النهار جبدتها في الخير، قلت لها وشكيت فيها صافي. ولا انا اصلا ال videos ديالك العاهره ما خليتهمش يوسخوا لي القناة ديالي، مساحتهم. حيت علاش وسختي؟ غتوسخ لي القناة ديالي بالعاهرات اللي كتعمل العاهره، فهمتي؟ العاهره المتتبعين ديالي العزاز، هادي لا من دون المستوى، هادي حنا ما نطيحولاش المستوى ديالها. مح عليكم، عملوني ال like واشتركوا، الله يجازيكم بخير. مح عليكم، كنحماق عليكم. انا كنحماق على شي حاجة سميتو المتتبعين، ها المتتبعين بصح اللي كنحماق عليهم، ماشي بحال هاد الشياطه د النساء، بحال هاد العاهرات الشيخه بنت الشيخه والعاهره اللي طيحت القيمة ديالها وطيحت القيمة ديال العائلة ديالها غير باش تدي الفلوس وميمي. شي انايا هادي القناة نقدر نشدها وهايداك رب يما عند الله وانا عندي الله، وانا الحمد لله واكله شربه ما خصني حتى شي خير في الدار ديالي. سمعتي؟ راجل الحمد لله كيخدم عليا وانا كنصبح ناعسه، الراجل ديالي كيجيب لي ميمي، ماشي بحالك انت خصك تخرج تدبرهم عند السلاقط وتجي تصرف على السكايري اللي عندك في الدار، ماوكلي اللي عندك في الدار، ولا ما عطيتيهش الفلوس يهرسني يماك الكخاد السنان. علاش الا ما عطيتيهش الفلوس يضرب يماك الخنافر ولا يسمح فيك؟ انت اللي كتقول له ارجوك ما تسمحش فيا، ارجوك ارجوك. مرة اخرى غير في العيد الكبير عيطتي بوحدك، عيطتي بوحدك، لا راجل لا والو. واتقي الله في راسك وبعد لي من طريقي ولا ما نصلح لك شي. انا يلا انا الحمد لله ما عندك والو، ما عندك لا والو، ما عندك ما تدي من مورايا، ها عندك ما تدي من مورايا لا طابط لا محروقة يا الشيخه بنت الشيخه. متتبعين ديالي الوفيين، مح عليكم، كنحماق عليكم. عملونا ال like واللي ما دخلوش الاشتراك بارطاجيو لي قناتي مع الاحباب. مح يا اغلى المتتبعين ديالي، سمحوا لي اخوتي طيحت من هذا المستوى، سمحوا لي لان اخوتي عييت ما نصبر لا، وزيد كنخافوا على منا هاد الشياطه د النساء ديالها كنخافوا منها، ما كنخاف لا منك لا يانا لا بشرى لا سمير مربوحه. سمير مربوحه كيحترم مراتو وكيحترم راسو، وراجلك كيحترم راسو كيحترمني حتى انا، وبشرى كتحترم الخدمة ديال الراجل ديالها. ما هي اش غيوقع للراسه ديال يماك؟ اش غيوقع لها تقادع مع يماك؟ اش غيوقع لك؟ شكون نتينا في ملك الله؟ نتينا تطل غير الشياطه د النساء وباسوره والشيخة. يلا عليكم متتبعين ديالي، اللهم بعد لهم طريقي ما تكون لك مزيانه، اقسم بالله العظيم ما تكون لك مزيانه معايا يا انا. عاودني منك، عاودني منك، راه تحتي فيا غلطه، انا ماشي الحيط قصير. قالت هادي راه نزبل فيها، راه نجبد لها الاعراض، راه نزبل لها في يماها، غتسكت لا والله لا سكت لك انا. شوف واخا بعيدة شغلي ماشي بعيد، انا بعيدة بحق شغلي ماشي بعيد. واستناها استناها استناها وغادي تسمع، وغادي تسمعها. يلا متتبعين ديال الوفيين، وتشوف هاد ربيعة هادي واش الحيط قصير ولا طويل. هذيك الساعة تسمعوا وغادي تسمع يماك في العالم العالم العالم. الا ما عملوش يماك يصوروك، وغادي نعمل يماك في المباشر. ما تسماش لالاتك ربيعة وبنت الريفي اللي كتقول لي انا ريفيه مزوره. ايوا ان شاء الله وغيجيك الخبر مزيان. شتي ديك الناس اللي انتقمتي منهم وزبلتي لهم في الارض، انا اللي غنجيب الخير، انا اللي غنجيب لهم، انا اللي غنجيب لهم العز، انا اللي غنجيبو لهم. ولا ما عندهمش يماك، الا ما عندهمش يماك في وسط الشارع ويصوروا يماك ويعملوا لماك المباشر، نطلق يماك في اللايفات وغادي نفضح يماك. ما تسماش انا ربيعة بنت الريفي. المهم المتتبعين ديالي، حيت نتينا طغيتي بزاف وقال لك عقلك ربيعة راه حيط قصير، والله ما حيط قصير. شتي قال لك القصبة اللي تعميك، اللي تعميك هي اللي غادي تخرج ليلك، فهمتي؟ القصبة اللي تحقرا هي اللي تعمي يماك. يلا شو ما نساهلكش هذيك يما اللي قلتي لها عورة، والله رصد يماك تنقلب على يماك لساني ونجبد يماك عينك. متتبعين ديالي العزاز، موح عليكم، عملونا ال like، ما تحرموناش من اللايكات.